بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قبل ما نقول أي حاجة يا حبايب قلبي صلوا على النبي، زيدوا النبي صلى. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. وقبل ما هنعمل ايه مع بعض النهارده، اهدنوا من ايديكم الحلوه باحلى لايك، احلى اشتراك مع تفعيل زر الجرس. يومكم كله ونهاركم مليان بالرضا وبالسعاده من عند رب العالمين. قولوا امين، ويلا بينا نشوف هنعمل ايه مع بعض النهارده ان شاء الله يا حبايب قلب. هنعمل مع بعض كده شويه بسكويت حلوين كده بكل بساطه بكل سهوله، مش هنصعبها لا علينا ولا عليكم. واتمنى يا رب نكون المقادير تبقى متوفره وعندنا ان شاء الله. ايه بقى مقاديرنا بقى؟ انا ان شاء الله هعمل كيلو بسكويت، يعني عندي كيلو دقيق، عندي 3 بيضات، عندي معلقه كبيره من البيكنج باودر، عندي مج كبير من السكر الناعم، يعني اقل من ربع كيلو. انا الصراحه ما بحبش البسكويت يكون مسكر قوي، فانت حبيبه قلب السكر ده حسب رغبتك. هو الطبيعي تحط ربع كيلو، بس انا بحط اقل من ربع كيلو عشان انا وعيلتي ما بنحبوش مسكر قوي. عندي ربع كيلو سمنه مع زبده. انا كان عندي حته زبده صفرة كده ما روحتش اشتريتها من بره، يعني لو ما كانش عندي كنت هعمل بالسمنه اللي موجوده، لكن حته الزبده اللي عند الصفرة دي مع حته السمنه مشينا الدنيا بيها، ما نقولش الحاجه لا. فربع كيلو سمنه عندنا على حته زبده كده نمشي بيها الدنيا، على كوبايه لبن قيمه ربع كيلو، على الريحه الحلوه اللي هتدي للبسكويت بتاعنا طعم وريحه وجميله، ريحه البرتقال. وانا دي حبيبه قلبي عاملاها في بيتي ان شاء الله باذنك انت يا رب. هعملها مع بعض كده هو اوريكم ازاي نعمل احلى ريحه برتقال في البيت، ندخلها في وصفاتنا وفي حلوياتنا. يلا بينا اوام حبايب قلبي نشوف هنعمل احلى بسكويت بطريقه سهله بطريقه بسيطه زي ما عودناكم في مطبخ الست بسيطه وبنوتتها. انا دلوقتي كسرت ال3 بيضات زي ما انتم ما شايفين، وهحط عليهم معلقتين من الريحه البرتقال بتاعنا اللي هي مكان الفانيليا. بسم الله ما شاء الله على ريحتها وعلى جمالها، وحاجه عاملينها في بيتنا وضامنينها. بعد ما قلبت جامد زي ما انتم ما شايفين، هنزل بقى بالسمنه بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم، يا هادي يا رب. وهقلب برضو جامد. بسم الله الرحمن الرحيم يا رب. بسم الله بسم الله. ايدي كده اهو تقلب على طول على طول اهو. بسم الله. انزل بقى بالسكر. بسم الله الرحمن الرحيم برضو واقلب لما كل حاجه تدوب مع بعضها. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. بسم الله. هنزل بقى بالمعلقه الكبيره من البيكنج باودر برضو واقلب. بسم الله الرحمن الرحيم. انزل بقى بكوبايه اللبن، بس اللبن حبايب قلبي ما يكونش ساقع، يكون دافي. بسم الله الرحمن الرحيم واقلب. بعد ما حبايب قلبي ما قلبنا الخليط زي ما انتم ما شايفين كده، هنزل بقى بالدقيق، بس هنزل بيه واحده واحده، يعني مش هنزل بيه كله. ايد تحط كده وايد تقلب. بسم الله الرحمن الرحيم. ما انزلش بيه مره واحده واقلب عشان اشوف لو الخليط بتاعنا خلاص خد الدقيق اللي هو عايزه، يبقى كده خلاص محتاج نحط. لكن لما هتحطي كله انت ما تعرفيش المقدار بتاعك، هل هيبقى محتاج هل مش هيبقى محتاج. فلما نحط واحده واحده ونقلب ونشوف اتماسك الدقيق معانا بقى حلو، بقت عجينتنا حلوه، يبقى كده خلاص محتاجين نحط. فانك تحطي الدقيق واحده واحده ده في مصلحتك مش ضدك. زي ما قلت لكم يا حبايب قلبي، نزلت بالدقيق شويه بشويه اقلب في الخليط، وقلبت بقى بايد زي ما انتم ما شايفين. لميت العجينه ما تنتش اعجن فيها زي ما انتم ما شايفين اهو. بسم الله ما شاء الله عليه اهو. انا دلوقتي اسيبه برده العجينه بتاعتنا تريح قيمه 10 دقايق، ونشكل احلى بسكويت بتاعنا ونشوف هنشكله ازاي. 2000 years later. بعد ما سيبنا العجينه بتاعتنا ريحت شويه، طبعا هنقول ازاي هنشكله. اللي ما عندهوش مكنه بسكويت يا حبايب قلبي، هيجيب كيس زي دوت، كيس حلواني من عند اي مكان بيبيع الحاجات المنزليه. طيب ما عندناش الكيس دوت او مش متوفر او مش عارفين نلاقيه او نجيبه، هعمل ازاي بقى يا حبايب قلبي؟ هاجي كده اقوم واخده كده اهو. بسم الله اهو. واجي بقى بالشوكه اهو كده اهو بالشوكة زي ما انتم ما شايفين، واحط كده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم
اهو كده. مفيش اي حاجة اسمها مستحيل. اعمله زي صباح كده اهو، واجي كده اهو، اهو كده، واقوم حطاه. ماشي يا حبايب قلبي. يعني اللي مش متوفر عنده مكنه او الكيس الحلواني دوا اللي هو بتاع البسكويت، يعملوه بالشوكه، يعملوا زي صباح كده هو وبالشوكه، ويتك عليه تكه بسيطه. يلا بينا بقى نحط عجينتنا في قلب الكيس. 3 hours later. ادي يا حبايب قلب البسكويت اهو، شكلناه بالكيس الحلواني اللي انا وريته لكم. بسم الله ما شاء الله. وقلت لكم اللي ما عندهوش الكيس الحلواني دوا، زي ما قلت لكم بالشوكه هتعملوا زي صوابع كده اهو، وتبططوه تبطيطه بسيطه. وادي اهو البسكويت. اخلص كل كميتنا وفي نار هاديه كده، ما تكونش حاميه قوي، نحط البسكويت بتاعنا ونشوف احلى بسكويت معمول بطريقه سهله وبسيطه. قلب البسكويت بتاعنا بسم الله ما شاء الله، حاجه تاخد العين كده قبل البق، بتكات وحركات وحاجات بسيطه. عملنا بسم الله ما شاء الله من كيلو دي، عملنا الكميه اللي انتوا شايفينها دي. وزي ما قلت لكم ما نصعبهاش على نفسنا. ما عندكش مكنه حبيبه قلبي بكيس الحلواني اللي انت بتجيبيه من عند اي واحد بتاع ادوات منزليه، ما فيش او مش متاح، بشوكه زي ما عرفتك وبتعملي بيها. ما تقوليش ما في حاجه مستحيله، لا ان شاء الله هتعملي احلى شويه بسكويت تفرحي بيهم عيالك وعيلتك ان شاء الله. كل سنه وانتم عيد سعيد عليكم جميعا يا رب. احلى شويه بسكويت، الف صحه والف. ما تنسوش اللايك، ما تنسوش الاشتراك، ما تنسوش الدعوه الحلوه اللي تكبر خاطر الست بسيطه. يومكم ونهاركم كله مليان بالسعاده وبرده من عند رب العالمين. قولوا امين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.